بس ابن عمي يرحم والديك مولاي. والله بس احنا 4 نفر، بس احنا بنيان كاملات نريد نطلع، والله معاملاتنا كنا بفصل واحد. اخوي اخوي الشمس حارة فدوى اروح لك. الخاطر هاي الحارة اللي واقفين بيها بحليب امك الطاهر. ويا الشمس حارة والله العظيم كتلتنا الشمس، الله يوفقك عمي رحم الله والديك. وشي ودينا سياراتنا بعاد والله العظيم على كشفوف العباس الطنياهن. وقدر هاي الموقف مال وقفتنا بالشمس، وانت خليكم مكاننا. هذا عمي 4 سنوات 4 سنوات. شوف حرتهم وينزل علينا، الله اكبر عليهم. ها استاذ رحم الله والديك، الله يستر عليك. بعد وقت كذا وين كاين؟ ها؟ بعد ربع ساعة وين كاين؟ يحمسنا حمس؟ الله لا يوفقك بجاه هو النبي محمد. ليش عم يحمسنا حمس؟ ليش؟ الله يقبلها. يحمسكم حمس ليش؟ دايم؟ خلب الله على راسكم. الله يوفقكم ان شاء الله. ولا اشتكي عليكم كلام الله، ما تسوون. الله اكبر، الله اكبر. شوف ذولا، شوف الحكومة الجافه شوف خالية من. تعال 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 وين تعال. الله يحمدكم حمد ليش الله يحمد والله حمد.